السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا بالف خير. اليوم الفيديو غيكون قصير، فيه اخبار على سفيان امرابط وعبد الله الريحاني، وكذلك غادي نشوفوا التقييم اللي تحصل عليه يوسف النصيري. ندخلوا في الموضوع واللي غادي يكون باختصار كيف العاده. والبداية غادي تكون مع المهاجم المغربي يوسف النصيري. بطبيعة الحال غادي تكونوا شفتوا الهدف اللي سجلوا ضد اتلتيكو مدريد، رغم ان نادي اشبيلية انهزم بنتيجة اللي كانت قاسية 6-1، الا ان المهاجم المغربي قدم مردود جيد وتحصل على اعلى تقييم في نادي اشبيلية ب 7.1. واليوم الصحافة الاسبانية كتهضر على ان سان باولي تعاهد هو ويوسف النصيري باش ان اللاعب المغربي يسجل 20 هدف في الليغا، وهذا الشيء بطبيعة الحال من وراء كاس العالم. وحاليا يوسف النصيري مسجل 5 ديال الاهداف من اصل 20 وباقى 14 مباراة في الليغا. اذا هادشي اللي كاين بخصوص يوسف النصيري. ندوزو لمهاجم اخر واللي هو عبد الله الريحاني. اليوم تاكد الكلام اللي كنا كنقلوه لكم، وهو ان اتلتيكو مدريد كيوجد المهاجم المغربي عبد الله الريحاني للموسم القادم، بحيث ان عبد الله الريحاني اليوم نشر صور ليه وهو كيتدرب مع الفريق الاول لنادي اتلتيكو مدريد. وهذا الشيء راه ما جاش من فراغ، عبد الله الريحاني كيقدم مستويات كبيرة مع شبان اتلتيكو مدريد، بالخصوص في دوري ابطال اوروبا للشبان، بحيث ان المهاجم المغربي قدر يسجل 4 ديال الاهداف ويعطي تمريرتين حاسمتين في 7 ديال المباريات، وعنده سجل تهديفي حتى مع المنتخب المغربي لاقل من 20 سنة، بحيث لعب معهم 7 ديال المباريات قدر يسجل فيها 3 ديال الاهداف. هذا الشيء كيدل على حاجة وحده، هي ان المهاجم قادم بقوة ان شاء الله. اما بخصوص سفيان امرابط، خرج خافير تيباس وهو رئيس رابطه الدوري الاسباني في واحد التصريح ليه، وقال ان الرابطة هي اللي منعت النادي الكتالوني من ابرام اي صفقات في الانتقالات الشتوية الماضية، وكذلك اكد على ان نادي برشلونة ما غيقدرش يتعاقد مع اي لاعب في الميركاتو الصيفي الا في حاله واحدة، اذا امتثل النادي الكتالوني لقوانين اللاعب المال النظيف. بمعنى اخر ان نادي برشلونة الا بغى يتعاقد مع سفيان امرابط خصو يبيع لاعبين، على سبيل المثال اللاعب انسو فاتي وكذلك الهولندي فرينكي ديونغ. اذا هادشي اللي كاين، وصلنا نهاية ديال الفيديو. كان معكم اخوكم محمد من قناة فوتفليكس. الا مازال ما انضميتيش لعائلة فوتفليكس رجع البطونه كحلة بيضاء وانت معانا. صلوا على رسول الله واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وتفاءلوا خيرا تجدوه.